أسود الأطلس يستعدون للمواجهة التاريخية للملحمة الكروية لتحقيق الطموح لتحقيق الحلم. في البداية بقول لك صلى على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام، أفضل من أي شيء. وأتمنى تعمل لايك وشير للفيديو ده، ولو أول مرة بتشوفنا يشرفنا اشتراكك في القناة. أسود الأطلس منتخب المغرب العربي يستعد لمواجهة منتخب فرنسا في طبعا المربع الذهبي، اللي تقدر تقول بقى الحلم اللي كان بالنسبة لنا كانت حاجة بعيدة ان منتخب عربي يصل للمكان ده، ولكن شاء المولى عز وجل ان يكون في لعيبة رجالة، في روح جماعة، لعيبة بتقاتل علشان ترفع اسم المغرب وترفع اسم الوطن العربي وتدي دافع للمنتخبات العربية في المونديالات الجاية انكم تقدروا تعملوا حاجة وتكسر حاجز الخوف ان كأس العالم هو لدول اوروبا لا بس. لكن احنا بنقول للغرب ان احنا عندنا لعيبة كورة ورجالة تقدر ان هي توصل للنهائي. ان شاء الله المغرب في نهائي مونديال قطر 2022. منتخب المغرب بيستعد لمواجهة منتخب فرنسا الديوك في مواجهة الاسود. يا ترى مين اللي هيكسب؟ الكلام ده اللي هنشوفه بمشيئة الله يوم الأربعاء القادم الساعة 9 مساء بتوقيت القاهرة، والعاشرة بتوقيت مكة المكرمة، والحادية عشر بتوقيت الإمارات. يا ريت تكتبوا لنا توقعاتكم عن نتيجة المباراة، وإن شاء الله ما نوقفش دعم ودعاء لمنتخب المغرب، وإن شاء الله في النهائي ويكون مواجهة ما بينه سواء الأرجنتين أو كرواتيا. ولكن أنا نفسي يكون النهائي ما بين المغرب والأرجنتين، لأن طبعا أنا برشلوني وبحب ميسي، لكن هشجع برضو المغرب عربي، ولازم إن شاء الله بمشيئة الله تعالى إن شاء الله المغرب يفوز على فرنسا ويكون لأول مرة فريق عربي في نهائي كأس العالم. صلى على النبي والسلام.